Hello guys، شلونكم؟ زينين؟ الحمد لله. لو لا، لا تنسون ال like والاشتراك وال subscribe وتفعيل الجرس و comment حلو مثلكم. والله بس خليني البس طفلة الصغيرة العنونة اللي تهبل، اموت عليها. ها، الطفلة اسمها لين، واختي الكبيرة هذه اسمها لانا، او ام هاي، الام هاي اسمها سارة، والاب التعبان خطايا تو راجع من الشغل، اسمه علي. Let's go نبدي. لا تنسون like واشتراك و subscribe، وهذا part الاول. هلا بابا، هلا بنتي، شلونك؟ زينة ماما. بابا احبك بابا. انا والله ضحكتوني. شلونك بابا؟ الله يوفقك ان شاء الله. شكرا لان جبت لي كلينس الي، هذا الكلينس اللي والدي البنفسجي، كثير احبه. شكرا بابا، شكرا بابا لان جبت لي دفتر لي علشان ارسم. شكرا علي، شكرا علي لان جبت لي عطر احبه الوردي، لان ذاك خلص مالتي ودبيته. اي والله، خلي اقوم البس على مود نروح نشتري ملابس الي، لان ما عندي اي قطع لبس على مود اروح فيها. Okay، يلا قوم، يلا. بابا جاب baby، ماما جابت baby، baby حلو صغير. يلا bye guys، bye guys. لا تنسون like واشتراك و subscribe وتفعيل.